اولا باش بدات في سبتمبر 2021، الدولة الفرنسية قررت تنقص الفيزا بسبب مشاكل اجتماعيين اللي جاية من المغاربة اللي ما عندهمش الورق، الشفاره، contrebande، البيع ديال المخدرات وافساد ديال الشوارع. فرنسا ما عندهاش مشكل مع الاشخاص اللي بلا ورق، اللي ما كيديروش المشاكل وخدامين على راسهم. بالعكس، قانون جديد غادي يدوز في البرلمان غادي يعطي حقوق لهاد الخدامة وغادي يسهل العيشة في اوروبا ولله الحمد. السبب ديال هاد التسونامي ديال الهجرة اللي جات من المغرب ومن الجزائر في هاد 5 سنين هي سببها اقتصاد البلد المغرب اللي تقاس بزاف وقت كورونا كما كاع العالم. وبهاد الازمة المالية اللي غادي تكون في 2023، اوروبا خايفة يزيدوا يكثروا عليهم هاد الهجرة لان اقتصاد ديال المغرب ضعيف، ومع الجفاف نقدروا نشوفوا كوارث انسانيه، الله يحفظ. الحالة اصبحت خطيرة وكثروا الجرائم والاعلام شاعلين.